السلام عليكم. النهارده جايه اعمل معاكم ازاي الزبده البلدي، ازاي نسيحها نحولها لسمنه جميله زي ما انتم شايفينها، وازاي نطلع منها مرته، وكمان ازاي كمان اعرفكم اهم حاجه تسيح السمنه يا جماعه. تسيحها سهل، بس احنا عايزين يا جماعه ان احنا ازاي نعرفكم ان الزبده ازاي بتتغش. ان ناس كتيره بعتوا لي قالوا لي الزبده عندنا بتتغش، فاحنا عايزينك تعملي لنا فيديو. اهم حاجه في الزبده يا جماعه انك تجيبيها من مصدر موثوق فيه، وانا هقول لك ازاي بتتغش. تمام. اول حاجه بس انت تابع معايا الفيديو، ان فيه اسرار ومعلومات كتيره مهمه محدش قبل كده قال لك عليها، هقول لك عليها، بس تابع معايا الفيديو للاخر. اول حاجه انا جبت 3 كيلو من الزبده ووزنتها قصادك. بعد كده جبت حله نظيفه زي ما انت شايفاها كده وناشفه ونظيفه، وبعد كده هحطها بقى ايه كده اهو، بفضي الزبده بتاعتي اهي، بقول لك ده جامده اهي، وانا هحطها في الحله. تمام اهي. طيب انت بتاخدي منها حته بتوريها لنا، انا بوريك النعومه، يبقى كده ايه دي الزبده بتاعتي دي حلوه؟ لا مش شرط، مش شرط خالص. طب ايه فاتحينها وحاطين فيها قطن؟ لا مش شرط، ولا قطن ولا ميه متلجه. هقول لك